درهم اخا درهم. وزيد ديك شحال هذيك درهم ولا 5؟ فيها الصورية. الصورية بصح الصورية. بسم الله. انا نويت لا يطيح هنايا فهمت. وابقى غدا بك هيداك دابا. إذا تقامش لا تنتالي. بسم الله. وز بركتك وز خوينا. عاد تما باقا في الواجهة كما كتشاهدوها. ولا بالوت فيها. كتصوني دير. السلام خوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة وباش ما كنتمناو ان شاء الله. اخبرتونا هودينا انا والاخ لطفي نعملوا واحد الجولة، ما عرفناش فينا نهودوا، واش الغندوري ولا البلايا ولا المريصات. المهم حنا صابرين الطريق وفيما بان الاتجاه ان شاء الله نصبروه. تحياتي لكم الاخوان، اخبرتونا وصلنا الموظفين ديال الموظفين الاخوان، وخليكم معنا ان شاء الله تنوصلوا وما تمشيو بعيد. وصلنا لطريق دربط الاخوان، قربنا دابا حنا فين كنعمل الصونب، باقي لما الصونب فين كان في الاتجاه هذه قربنا الرياض تطوان، قربنا الرياض تطوان. نتمنوا ان شاء الله نجبروا بحر خاوي، ما كرهناش نجبروا خاوي والله. الا كان مراك نهود في العشي ضروري اختي. انا ما عندك حق تحيدنا الصنداله، ما دابا ما تحيدنا التينك، لا ما عندنا لا موتور لا والو. ها هي عامله واحد واقفة واحد موتور. اسمع با يونس، اسمع راه الحملة على الصانيه با يونس. يخليك لي هاتي عشيري بلاتي ماما الرجيلين هناك الاسبقيه. ماما الرجيلين نتوما عندكم الحديد، حنا على رزن استوناشي الاسبقيه. تحياتي الاخوان، مرتونا قربنا من بلايا الاخوان. حنا في كابيل النجمة. تحية المنتصر، قربنا لعندك الاخ منتصر. تيراماتي تيراماتي خاي منتصر. ها لطفي معانا. ها انا الاجواء. ها زي با لطفي يبا منتصر. ها وني قال عزيز. انا الاخوان تحياتي لكم، بقاو معنا تنوصلوا نتالي ان شاء الله. ها حنا الاخوان جواتونا وصلنا البلايا. ها الاجواء كيفاش عندنا. واخا الجمعة الاخوان راه كاينه الناس اللي كتجلس الجمعة ما كتخدمش الجمعة وكتخدم الحد، عليها الدنيا عامرة. هنا الاجواء. هذا يبرد والله. الا مرة اخرى مونتيت كاينه هنايا على الداخلة جبرت جوج الالوف هنا. والله دابا كيبان لي غنمونتيها هنايا واقيلا، غنفوت ديك الحوته وغنمونتيه. خليكم معنا الاخوان غنمونتيو الماكينة دابا حنا معاكم. حنا الاخوان جبرتونا غنمونتيو الماكينة ديالنا. الماكينة كنخليها في الميكا هيدا كنخبي عليها هذا فهمت. الماكينة هادي هيدايا عندها واحد الطورنيو غالبا ما كنعملولهاش فهمت. حنا مرضية كنطولوا هاد اللعيبة هادي، كنطولها هيدا على حساب يدي، كنطول هادي عاود هيدا صافي، وكنشعلوا الماكينة ديالنا. بسم الله على بركة الله. صافي الاخوان، اول حاجة كنحيدوا هذا ال noise، كنكليكيو هنايا كنعليو الجهاز باش يتعرف على هذا الضوضاء اللي كاين هنايا. صافي السقر 8 صافي، ونبداو على بركة الله. بسم الله. رجعوا الحديد، غنجيب بحالك اخا لطفي. بسم الله بسم الله على بركة الله. بسم الله على بركة الله. وردة الوالدين. بنودها الاصفر. الذهب الخام. عندهم اللومونيوز ولدت اللي طنطوكا واللي طنطوكا. يلا ردت شي دعيوه، يلا شي دعيوه commentaire. يسر ولا تعسر. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم يسر ولا تعسر. زيدوا تاكدوا من pinpointeur سالت له الحجرة، عنده ديك الحجرة ديال الومنيوم اخاي فيها الضربة ديالو قوية. شي هذا سقسيو الناس اللي كيعرفوا في ال détecteur ات والناس اللي كتمشي بهاد ال détection، هذه الضربة ديالو بحال الذهب، هذا والذهب خوت نفس الرقم كيضرب. سقسيو على هاد المعلومات. هنا يقدر يكون الحديدة، الصوت ديال الحديد ولا يا خاي ماذا بينا. 4 79 ما هذه عاود حاجة كبيرة، شي سفينة واقيلا غارقة هنايا. انا بالوت فيها كتصوني ليه، ولكن ماشي بحال التصونيات قبيلة. ديك ويت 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 قبيلة بحال تخنقت. درهم خالد، درهم 17 ديروا مع صورتي. ولا مصور. بسم الله وز بركتك وز خوينا. عاد تما باقا في الواجهة كما كتشاهدوها. البحث عن الاشياء المفقودة. الزبيط قالوا فيهاش شحال هذيك، درهم ولا 5 فيها الصوريه، الصوريه بصح الصوريه. وعلاش ما هبطتيهاش؟ جبرتهاش يا صاحبي، نشريها من الانترنت وما كايناش، ماشي ما كايناش. شي حاجة خالد واثقة غدا بك هيداك دابا. إذا خمس تالية خارجة من هنا تدخل. بسم الله. باقي شي حاجة هنا. مشكلة هادشي، شي عائلة جلست هنايا خلات الزبل ديالك، خلات الزبل هنايا كاملة. يحمقوا بنادم ويخنزوا البحر. تسليمة الله إلا تسليمة المزيد. كانت عاد جرحني الأخوة. شوف هذه كان عيا ما نقول لكم الإخوة، راه نصيحة من أي واحد كلا شي لاطاتسون في البحر سيب هذه الإخوة. العو صغارين كيف تسوى صاحبي، أنا راه حفظني ربي ما جرحتنيش. أما العو صغارين راه الهواية ديالهم هي البحر، يبقاو يحفروا وكذا. شي تجرح شي واحد عزدي منه يدنو، واش فهمتوني؟ حاولوا الاخوان لا كليتو هادي سيبوها لا طوبيله صاحبي عامرة في البحر. صور لهم الله يرحم يماك. راه وحده راه كل 50 متر كتجبر la poubelle. راه تالعين سيبوا التسوم ديالكم وهادشي هذا كيجرح الاخوان. ال message راه واصل. لا شيء مستحيل في البحر. بسم الله. ما نويتهاش يطيح هنايا، فهمت؟ انا الاخوان جوني جبرنا هاد السويرس اللي طاح له هاد الساروس هذا، هو فين هو مع هاد الخاتومه هادي. هذا الساروس بوبريت شي دار ولا بلاصة فين هي؟ شفتي البلاصة فين هي؟ هي بلايا الاخوان اللي طاح له الساروت ديالو يتواصل معنا. احنا رجعنا الاخوان كيف ما كتشوفوا اليوم ديال الحصيلة ديال هذا النهار هذا من شاطئ بلايا. ها الاجواء فين هي دابا؟ راسي 9 ديال الليل الاخوان، عاد سالينا الجولة ديالنا انا والاخ لطفي. ها هو فين هو معايا. تحياتي اخي لطفي، مرحبا بك اخي العزيز معنا في هذه الجولة هذه. المهم الاخوان واحد الحاجة كنبغي، واحد الرسالة كنبغي نوصلها، هادشي هذا بحال هذا ما تبقاوش تسيبوه، باقي هادي شي شويش، ولكن حتى هادي راه من الازبال كيف ما بغات تكون النوع ديالها. كاين بلاصة، كاينه بلاصة ها هو مورايا كاينه la poubelle، في اي بلاصة مشيتي كتبعد 20 30 متر كتجبر سطال الزبل حاشاكم. فلهذا الاخوان ما تسيبوش بحال هادو. دابا هادي راه كنعرفوها حنايا بحال اللي بحال حده، بحال ديك الموز ديال حده بحالو يقدر يجرح اي عيل صغير لكن كيفتش في الرمل. المهم الاخوان هاد الهواية باش مزيانه فيها كتجمع ما بين جوج الحاجات، المتعة زائد الراحة النفسية زائد الصبر و en plus money، يعني كتجمع بركة. تقدر تجبر شي حاجة الدار، تقدر تجبر شي حاجة النقراس، تقدر تجبر شي حاجة ترجع لمولاها. بحال اليوم انا والاخ لطفي جبرنا هاد السوارت هادو، ما عرفناش مولاهم شكون هو. كنتمنى لا ضاعوا له شي واحد وشاف هذا الفيديو هذا، حاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو maximum مع الاصدقاء، maximum de partage باش على الله هاد مول السوارت هذا يشوف السوارت ديالو الاخوان ويتواصل معنا، نعطيوهم له، حنا نجيبوهم له، ما عندناش مشكل، لا نجيبوهم له فين ما كان. المهم الاخوان لازم كل واحد ينظف بينا، ينظف الشاطئ بهذا الشكل هذا. هادو جوج الحجرات جبرناهم، شي واحد عاود سالاو لهم شي جهاز بدل الحجرات وسيب هادو. حنا كنعرفوا هادو كيقول لك يعني ممنوع تسيبهم حتى في la poubelle، واش فهمتوا؟ هادو مقودين هاد الحجرات، يعني اي حجره راه كتجي فيها واحد العلامة ضاربين على la poubelle. هذه حجره حمضي، هذه ديال الفحم. المهم الاخوان الحصيلة اليوم هي هذه كيف ما كتشوفوا. جبرنا هاد اش كيعيطوا له، هاد ال bracelet هذا فيه النحاس الاحمر مخلط مع النحاس الاصفر. جبرنا هاد 1000 فرانك. 5 5 هي 20 درهم، 30 درهم، 40 درهم الاخوان، 41 و50 فرنك اللي جبرنا هذا النهار هذا انا والاخ لطفي. جبرنا هذه الحجرة هذه راه ممعدنه الاخوان، يعني ممغطى، فيها يعني بالعربية كيشبر détecteur، لا هذه ولا هذه ولا هذه، هادو كيشبروا من détecteur، وهذه خلاص هذه راه معروف الدندول. المهم الاخوان كتكون هذه هي الجولة اليوم. لا عجبكم الفيديو ما تنساوناش بواحد like. الناس اللي باقا جديدة تعاود تشارك وتفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد نزلنا في هذه القناة. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.